بقى اشوف الخير جبل ايه النهارده عشان جعان قوي. ايه ده الله الام الملونه اللي بحبها ده انا كنت من كوبا انا ماكلهم كلهم. يا عم يا عم سيب لي حاجه يا جعان يا عم. تعالى يا حبيبي هسيب له ديت عشان يفرح مش مهم انا. قوي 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 يا عمو يا عمو يا عمو يا عمو يا عمو انا جعان كمان. ايه ده مفيش حاجه يا عمو. ايه ده الله شجرة التوت اللي انا بحبها انا كنت مجوعة بقى لما اكلهم كلهم. يا عمو يا عمو سيب لي حاجة يا عمو يا عمو. اسيب له بقى التوت ده عشان يفرح مش مهم انا مع اني كنت جعان. شوف بقى لو ساب لي حاجة مش جعان قوي. ايه ده الله توت طعمه حلو قوي. بقى شوف الخير جبل ايه النهارده عشان جعان قوي. ايه ده الله توفو ملون ده انا هموت من الجوع بقى لما اكلهم كلهم. يا عمو يا عمو سيب حاجه يا عمو يا عمو بقى انت على طول جعان انا هسيب له ديت ومش مهم انا. شوف بقى بص لي حاجه عشان جعان قوي. ايه ده الله توفي اهو حلو قوي. بقى شوف الخير جبل ايه النهارده عشان جعان قوي. ايه ده جعان قوي انا هسيب له ديت عشان هو جعان قوي. شوف بقى لو سبت حاجه عشان جعان قوي. ايه ده لطفي شكرا يا عم طعمه حلو قوي. بقى شوف الخير جبل ايه النهارده عشان جعان قوي. ايه ده الله لولي بوب اللي انا بحبها انا موت من الجوع بقى مش عارف اكل انهي واحده. اسكت يا اسكت يا عم شوف بقى لو سبت حاجه. ايه ده الله لا ده بتفلي ما كنتش شايفه ورايا. طب انا هسيب له التفاهه ديت عشان يفرح ومش مهم انا.